Hi guys، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا تمام. رجعت لكم فيديو جديد. فيديو اليوم حيكون على منطقة كفر حبيت اصور لكم اياها من فوق. السوريين بيعرفوا هي المنطقة، وبس حبيت اصور لكم اياها الطابق العاشر. وبس إذا حبيتوا فيديوهاتي اشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس حتى يوصلكم كل شي جديد. اكتبوا لي تعليقاتكم الحلوة، أكيد أنا معكم. نور كون كتير.